شايف ماما شايف. هاي هي العائلات المعروفة. يا عيني يا عيني عليك يا منيرة خانم، قديش أنا مسرورة كثير بمعرفتي فيكي. بس ما قلتي لي المطيف اللي بصدرك ألماس؟ طبعا ألماس، بس هذا مو قديم، هذا بعت لي يا جوزي من أستراليا. الخطابين قال لك شفتوا شفتوا شو vulgaire؟ لا وامه قال لابسه فرو بهالوقت. في ما لقيت البلوزة الحمراء في هي. ايه هاتيها بيمشي حالها، وروحي ودوري لي على التنوره المعرقه بتلاقيها هون. في اثنين واقفين تحت البناية، هيئتهم زعران، صار لهم شي ساعة واقفين، وفي واحد من بيناتهم ما في غير بيطلع بالساعة. هلا وقتك انتي دوري لي على الحلقة اللي هدتني اياها صفاء الشرشوحه. فيفي كثير منيحة، بتعرفي هي مع هي مع هي بتطلعي بتجنني مثل دنب الطاووس بالضبط. بس ليه؟ هدول عروس؟ هذا هو. وهي انا ربطت الزيز، لا تأذيه، شوفي شو حباب. لسه ما لبستي؟ بسرعة يلا يلا امي يلا. ما شاء الله ما شاء الله. شايف ماما شايف؟ شايف امي شايف. الله يسلمك تاخذ العقل. الله يسلمك. هي بنتي فريدة ومن إلا فيفي، كانت اليوم مشغولة بدراستها ما فضيت لحالها أبداً. ما شاء الله عين الله عليها شو حلوة بتاخذ العقل. شايف ماما شايف؟ شايف ماما شايف. شوف ماما شوف ما أحلاها ما تبلى. قومي غسلي وشك أنا فرجيكي، قومي. وين رايحة؟ تعي حبيبتي تعي تعي هون خليكي جنبي، تعي تعي تسلمي لي شو قطوطة. شوف ماما شوف الوش ما أحلى، يقبشني هالذوق أنا. عن إذنكم تفضلوا اشربوا قهوتكم. انتي بالجامعة حبيبتي مو؟ مو. تسلمي لي ما أحلاكي. اطلع ماما اطلع، شوف ما أحلاها. شايف منيح؟ شايف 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 امي، كل شيء كل شيء شايفه ولا يهمك. طنط معلش اسألك سؤال؟ تفضلي حبيبي. هذا المانتو فرو طبيعي؟ إيه لك. شو ماركته؟ ماركة الجعران؟ يا على قطعتك شو مهضومة. يا ميت أهلا وسهلا، يا ميت أهلا وسهلا، شرفتونا. لو تعرفوا قديش قدومكم خير علي. يا ميت أهلا وسهلا، يا أهلين. خير إن شاء الله، شبكي في شيء؟ لا لا ما في شيء. شايف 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 ماما شايف. سرسور سرسور. وراحت المخلوقة بعد ما كان حيغط على قلبها. بهدلوني يا خالي بهدلوني. حلوة كمان ما يرجعوا الجماعة. كله منك انت يا فصعونة، كله منك. أنا بدبرك بس لنرجع. شو دخلني أنا؟ شو ساويت؟ هي اللي قالت لي. معها حق. وانتي ست فيفي عملتي لي مثل لعبة الشراطيط؟ لك بسيطة، الحمد لله أبوه راجع، خليه هو يدبرهم. هلا اللي أنا ما عم بفهمه، ليش ما اجى لهون رأسا؟ ليش اجى على بيروت بالأول؟ بعدين شو هالرسالة هي اللي لا فيها طابع ولا فيها ختم ولا فيها توقيع ولا فيها شيء؟ قال شو؟ أنا بانتظاركم في أوتيل كومودور في بيروت. أحضري البنات وتعالي بسرعة، زوجك المخلص وديع. وديع؟ مين هاد وديع؟ خالي. وليش عم تصرخي؟ ماني أطرش. أكيد في عنده ظروف منعته يجي، يمكن عنده شغل ولا تجارة، أو يمكن عنده شي صفقة ما بتنترك. بعدين اطلع خالي، مو هذا خطه؟ أكد فيه منيح، خطه. إيه والله خطه. خط مين؟ جوزي خالي، جوزي. مامي كم بيجامة آخذ معي؟ بيجامة وحدة، كل وحدة فيكم تاخذ بيجامة وحدة، لا تكتروا أواعي، نشتري هنيك، ويلا عجلوا بسرعة. في واحد راح والتاني لساته هون، مدري مين عم يستنى. سكري الشباك وسكري الاباجور حتى ما يتغبر البيت بغيابنا. هلا مو وقت وقفتك على الشبابيك انت الثانية. ماما أنا صرت جاهزة، رح أحط ال mask تبعي بشنطايتك. ماما شلون بدي أترك ساكو بنتها؟ مين ساكو؟ زلحفتي خالة سميتها ساكو. بعدي عني، بعدي عني، بكش بدني منها. بنتك طالعة قفشة لأبوها. سلقوا لي بدني يا خالي، سلقوا لي بدني. صرصور يا عليا صرصور. لنرجع. زيز أخضر ماما، زيز أخضر مو صرصور. جيب لك يا خالي تتفرج عليه. لا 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 حبيبتي، لا لا. عجلي خلينا نمشي، يلا يا بنات السيارة تحت عم تستنى. يلا خالو يلا. عليا حطيهم على البلكون بالزريعة بسرعة يلا. اتصلي فيي أول ما بتصل يا منيرة، ها لا تنسي. ايه خالي. انتوا لوين رايحين؟ امشوا بنات، ذكريني جيب له حبوب للذاكرة لخالك. ما لقيته يا خالي، ما لقيته. نمت أنا والبنات بالشارع، أنا بنت أكريكوس نمت بالشارع يا خالي، وما حدا عرفه، ما حدا عرفه، لا بالأوتيل ولا بالشرطة ولا بأي محل. يو شو هاد، ليش ما عم يفتح؟ يو والله هذا بعدين هيك بنت أختي. جرب خالي. انت أعصابك طبعا، امسكي لأجلك. هات. بنت اختي انت متاكدة انه هذا بيتي؟ مشان الله خالي، هاتي مفتاحك فريدة. هاتي بسرعة، تفضل خالي. ما عم يفتح؟ لك يا جماعة حدا يروح ينادي للناطور ابو راضي، خليه يجي لعينه يخلع رقبته للباب. روحي امي. بنت اختي هلا طالما المفتاح تبعك والمفتاح تبعها ما فتحوا على الباب، معناتها البيت مو بيتك. ليه؟ جوز فرد جوز يا بنات أكريكوس، شبرين دوم البوس يا بنات أكريكوس.